انا متفائل بيك قوي، انا فرحان بيك بجد. صدقت امورنا يا باشا. تعال اقعد يا ملك. انا لغايه دلوقتي يعني يا باشا مش فاهم حضرتك عايزني في ايه بالظبط. بص يا ملك، انا عيني عليك من فتره، انت شاب طموح وتستاهل مكانه مهمه في المستقبل. انا يا ملك حجم شغلي كبير قوي، الحمد لله والشكر لله، يساوي ميزانيات دول. الكيانات الكبيره دي بتحتاج لرجاله تحميها. لسه مش فاهم دي صح؟ حق الله، لا مش فاهم. انا عايزك خلال 3-4 سنين بالكتير تبقى انت المسؤول عن حمايتي وحمايه املاكي.